السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. جيسبر كاملين تكونوا مزيانين وبصحه جيده. سيت فيديو سا اوسي ان فلوغ دونك لقيت الجو زوين هاد الصباح دونك سي لو ديمونج وجي ديسيدي انني ندير لكم نوفو فلوغ. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم في لي ديرني فيديو اللي حطيت لكم وجيسبر هاد الفلوغ حتى هو ينال الاعجاب ديالكم. دونك خليكم معايا باش نشارك معكم اي حاجه، واذا كنتو جداد ما تنساوش تابوناو في لاشين، واذا كنتو قدام كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. فريمون هاد النهار الجو زوين بزاف، كاينه الشميشه ما كاين لا برد لا صهد، دونك الجو معتدل. وجيت سيدي انني ندير لكم ان فلوغ. دونك فقت وديجا صايبت لا شامبر ديالي ودابا غادي ننزل نفطر. الوغ هنايا كما كتعرفوني كنبغي لو تي، وهنا درت توست مع شويه فرomاج كونفيتور ديال الفريز، وبيان سور كنبغي حتى الحلاوه في الصباح. دونك غاتو شوكولا وليو شوكولا حتى هو. الوغ من بعد ما فطرت وساليت شمعت مع ماما الدار. دونك جيت ديسيدي انني ندير لا غوسيت ديال الكوكيز، وهاد لا غوسيت هادي غادي نبارطاجيها معكم فيديو ابار. و دونك ساليو نهارنا وتابعوا معايا الفلوق. باقي عاد 12:30 دونك مازال ما تغدينا. يلا الصباح هادشي اللي وريت لكم في لا فيديو كامل. والبارح كنت خرجت دونك سيتي سامدي وجي اشتي كلكو تروك. دونك فولي سافي كاين لي سولد هاد الايامات بزاف كاع في لي ماغازان. والبارح لقيت اوسي دي بون بلان وجي ديسيد انا نبارطاجيهم معكم. دونك فوالا خديت شي حوايج مع مروه وشي حوايج مع مرجان. دونك غادي نبارطاجيهم معكم في هاد لا فيديو وبارطاجي معكم لي بري حتى هما. دونك تابعوا معايا. الوغ اول حاجه خديت هي هاد دونك هادي نشوف. دونك هادي ماشي ليا، هادي لمون ماري، ودايرينهم فريمون بدي بري ريزونابل في مرجان. وكاين بزاف لي كولور، دونك كاين في النوار، كاين في البلو، وكاين ميم في دونك هادي هنايا لو غري، وكاين دوطر ستيل. دونك انا خديت هادو. الوغ ثاني حاجه خديتها هي انا غادي نحط الحوايج هنا كاملين حدايا باش نبقى نوري لكم مزيان، حيت دابا راني نمشيو دابا هكا. دونك اتوندي. الوغ دونك خديت هاد لي تريكو هادو. جيسبر كيبان لكم لا كولور وميم لو تيسو. دونك هادو خديتهم مروه. الوغ طوال وخفاف بالنسبه لهاد الجو دابا حاليا اللي راه دونك هادو كيصلاحوا. و فريمون غادي تخلعوا في لو بري شحال خديتهم. دونك خديتهم بهاد الثمن هذا اللي هو 60 درهم. الوغ خديت لو ميم وليني في الوغ في دوطرو كولور. الوغ لا كولور الزوجه واللي هي بنفس لو بري. دونك خديتها في هاد لا كولور هادي. جيسبر تكون تبان لكم. دونك خديتها في الغوز، ولا كما قلت لكم طوال وكيجيو القدام، كيجيو من القدام كيجيو قصار واللور ديالهم طويل. وشنو خديت اخر؟ الوغ خديت ان جين فريمون كيعجبوني مروه. خديته في هاد لا كولور هادي. عندي ديجا بلو روج. دونك خديت هاد البلو هذا، ما عنديش هاد الكولور نوار غري روج غرونا. دونك عندي دي كولور بزاف. وهذا ديجا كيديروا 100 درهم هاد لي جين، مي دابا ها لو بري شحال لقيتهم. الوغ 70 درهم. وخديت واحد لو بون بلون حتى هو اللي لقيتو. دونك خديت اون فيست حتى هي مروه، كتجي لهاد الشكل هذا خفيفه حتى هي كتلق لهاد الجو. و لو بري ديالها هو 90 درهم. وبيان سور معها واحد السنطه، ها هي السنطه ديالها. دونك حتى نركبها ليها.
واخر حاجه خديتهم هما بالنسبه لا فواتور. دونك هاد لي بارفان هادو مرجان فريمون فيهم واحد لودور زوينه بزاف. وهادو لي بري ديالهم جو بونس 7 درهم ولا 8 درهم. دونك هذا كيتعلقوا في لي فواتور وكيطلقوا ريحه فريمون زوينه بزاف. وهادو هما لي زاشا اللي خديت البارح. دونك سيتي بواحد لي بري اللي فريمون تري ريزونابل ورخاص بزاف. و جيم بيان اني بارطاجي معكم هكا لي بون بلان باش هكا ما تضيعوش فلوسكم في حوايج كبار. دونك فريمون هاد لا فيست هادي ولا كانت دير 400 درهم وردوها 89. دونك علاش الواحد غادي يمشي يضيع على باس ما ياخذ 4 تروك. دونك كياخذ حاجه وحده. و دونك خليو لي كومونتير الا عندكم دوطخ بلان، الا كتعرفوا دي سيت اللي يديروا باثمنه زوينين وكاليتي. وتابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ دابا لقيتونا كنشدو الغدا وكيكون غدا خفيف حيت الحد. وسواء كنكونوا خارجين ولا كنتغداو في الدار غدا خفيف وكنخرجوا عاوده. دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ لقيتونا خارجين دابا. دونك لبست ليا بدلت غادي نخرجوا نضربوا دويره مع لا فامي. وتابعوا معايا وخليكم معايا باش تشوفوا فين غادي نمشيو. دونك غادي نديرو غير دويره صغيره واخا نرجعوا للدار. دونك خليكم معايا. هنايا فتنا الماكدو خدينا دي ساندويتش هكا ناخذوهم معنا ونمشيو نجلسوا في شي بلاصه شي طبيعه ولا اون فامي. وخليكم معايا باش تشوفوا المناظر اللي خديت لكم. لقيتوني يلا دخلت للدار. دونك خرجنا درنا دويره مع العائله. ودابا دخلت للدار. غادي نوجد ان شاء الله حوايجي. غادي ندير دي بتي سوان بور مون فيزاج. وخليكم معايا باش تابعوا شنو غادي ندير ونكملوا نهارنا اونصامبل. دونك راه 8:15. خليكم معايا. الوغ بور لو سوان دو مون فيزاج دونك جو في utiliser هذا بور لي بوين نوار. وهذا غادي نغسل به وجهي. دونك هادو اللي غادي نديرهم ان شاء الله. وابري غادي نوجد حوايجي للخدمه لا سيمين وننظم كما قلت لكم لورغانيزاسيون. واحد الحاجه زوينه بزاف كتعاون سورتو الموظف اولا حتى اللي في الدار. دونك لورغانيزاسيون حاجه زوينه بزاف. وخليكم معايا باش تكملوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ درت لي سوين لوجهي كما وريت لكم. فريمون ريان دو سبيسيال هاد النهار. سيتي جوست لو بارطاج ديال دي بون بلان اللي خديتهم مروه. Après c'était juste un vlog pour partager avec vous le daily ديالي كي كيكون. ودابا رحنا دونك الى 9h و j'ai décidé انني نشعل البيسي باش donc pour apprendre شويه anglais. j'essaie de s'améliorer في les langues كاملين سواء français soit anglais. aussi غادي نبدي بواحد autre langue ان شاء الله علاش لا. donc je pense ça sera donc ça sera l'espagnol ou ما عرفتش. donc je réfléchis encore.
ودابا لقيتوني كنتبع دي فيديو هكا دي شين يوتيوب اللي كي il offre des cours gratuits في anglais و j'ai décidé انني نبقى ندير par exemple 30 minutes ولا 1 heure chaque jour. وكما قلت لكم داك النهار عندي دي بتي مانويل حتى هما كنقرا فيهم، وهكا الواحد كيزيد يتامليورا في لا لونغ ديالو. علاش لا؟ دونك كيفيدوه سواء في الخدمه ديالو سواء في الكوتيديان ديالو سواء aussi فاش يكون مسافر. دونك سا سرا اون بون ايدي انه الواحد يتعلم اون نوفيل لونغ، انه يحاول يطور من اللغات ديالو. وهكا غادي نكلوتوري الفلوق ديالي هذا النهار. جيسبر ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر. وكما وعدتكم غادي يكونوا بزاف الفيديوهات، الو خليكم معايا. وإلا كنتو جداد ما تنساوش تابوناو في لاشين، وإلا كنتو قدام كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم.